سلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير هانيين، اموركم مزيانه؟ كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. المهم جيت اليوم ان شاء الله نوريكم النعس بالضبط ديال التعاونية ديال مناحل سوس. ها فين كاينه، ها هي هنا تما في هذه الزنقة هذه كاين منبع clinique المنبع، في داك الشارع اللي ملي ها هو دا كاين 2 مارس، راه قريبه هو 2 مارس حتى جردة مردوخ. كتفوتوها كتلقاو ال feu rouge، en face مع كاينه pharmacie ابن النفيس. واحد même pas واحد 2 ثواني غتلقاو ديك الزنيقه الصغيرة اللي هي زنقه بيرن، ها هي دي كاين حداها في الشوكة غتلقاو شو سميتها مكتبه دار القارئ. صافي هي هذه الزنيقه، راه هي راه الشارع هو هذاك فين دايزين الطاكسيات، هذاك هو شارع 2 مارس. المهم هي راه جات في التالي ديال شارع 2 مارس قريب ل rond-point d'Europe. المهم هي هذه كما شفتوا، هنا دايرين واحد العرض غزال، انك ملي كتشري 300 درهم منتوجات ها هو كتستافد من القرعة باش كتربح 300 درهم من المتجر ديالهم. المهم بقى يومين العيد غيديروا هذا، غيديروا tirage au sort. المهم نحيلها، هي نحيله. المهم كتعرفوا هذا هو المحل غزال، كلشي عندهم، كلشي كاين هنايا. انا نشد المحل باش يتسمع لي الصوت ان كيدوزو الطوموبيلات. المهم déjà راه صورت معكم انايا، déjà صورت معكم هاد الخلطات، الخلطة الملكيه، وتكلمت عليها في فيديوهات، راه كلشي عندي في القناه. بالنسبة للخلطه الجديدة اللي جابوا اللي هي هذه الخلطة الملكيه، هذه فيها الجينسينغ، الاخرى فيها العسل، ال pollen، gelée royale والبروبوليس. هذه فيها الجينسينغ والعسل وال pollen وال gelée royale. بالنسبة للناس اللي عندهم عجز جنسي او للناس اللي عندهم مشاكل جنسية او للناس اللي باغيين يحملوا، مثلا تاخر الحمل لاسباب معينه، اما مشكل في الحيوانات المنوية او مثلا في المبايض. المهم راها منشط، غندير لكم فيديو مفصل لان صراحة رائعة بزاف المكونات ديالها، surtout ال ginseng تا هو عنده واحد الفوائد كبيرة كبيرة كبيره. باش هكا تستافدوا اكثر حسن ما نهضر لكم عليها دابا، لان بغيت نبين لكم المحل باش تعرفوا عندهم كلشي. عندهم الاركان، اركان هذا راه الاكل، وكاين الاركان اللي هو cosmétique. هانتوما الاثمنه هنا، الاثمنه ديال التعاونية ماشي اثمنه ديال les revendeurs. بالنسبة للعسل غتلقاو اثمنه ناقصه، فراه ما كيعنيش انه ماشي عسل حر، راه كل شيء هنا عسل حر ديال النحل اللي هو راعي ماشي معلف. هنا باش تاخذوا واحد الفكره، هنا النحل راعي يعني العسل الحر ماشي داك اللي كيعطيو السكر. Même تشوفي الاثمنه ناقصه، ولكن هذه الاثمنه ديال التعاونيه. Surtout دابا كتلقاو مشكل، كتلقاو في les revendeurs. انا كان فهمتيني كنبقى نسمع بعض المرات الناس كيقول لك العسل 600 درهم، 700 درهم باش كيشريو. انا كتجيني صراحة bizarre، surtout هذوك revendeurs، يعني ضروري تيربحوا، ولكن ما تيربحوش واحد المبلغ بسيط، راه كيربحوا بزاف الا جينا نقارنوهم مع التعاونيات. المهم ها نتوما بحال دابا هذه كيلو ونص 120 درهم، 90 درهم 900 غرام. هذه راه عسل ديال الاعشاب اللي هو النحل راعي الاعشاب. كاين كذلك الليمون، ها هو هذا، كاين 120 كيلو ونص، كاين 100 درهم الكيلو. كاين عاوتاني هذه ديال الشهده اللي هي طبيعيه، الشهده طبيعية النحلة، ها هي هذه ماشي نحله، ماشي الشهده اللي هي صناعيه، هذه طبيعيه، النحلة اللي كتصوبها ها هي راه كتكال، راه حتى هي فيها العسل ديالها. وبالتالي كيبقى لكم مثلا واحد داك الشمع ديالها راه كديروا به مثلا بحال دابا bain-marie، وديروا معاه les huiles essentielles، اي زيت بغيتيو ديروا، اما baume à lèvres اولا ديال الرجلين، كريم الرجلين. كاين عندهم عاوتاني العسل ديال الاوكاليبتوس، كاين الخروب. بالنسبة للخروب، الناس اللي عندهم مشكل ديال الجرثومه المعدة راه غزال الخروب بزاف. الاوكاليبتوس، التعفنات الصدريه، راه كاين حتى الزيت ديالها، غنوريه لكم الزيت ديالها، زيت الاساس رائع بزاف، تا هو غنوريه لكم شي شويه. راه كيصلح التعفنات الصدريه، راه كاع les crachats كيخرجوا لكم. كاين كذلك الزكوم، حتى هو راه مضاد للسموم، وحتى هو راه كيخدم على الجهاز الهضمي. وكاين الدغموس، راه déjà درت لكم عليه فيديو هذا، راه الناس diabétiques راه يمكن لهم ياكلوا الدغموس، الميكروبات الدم، الاورام، السرطان، الذبحة الصدرية كذلك كيخدم عليهم الدغموس. هذا ديال المنطقة ديال ايت بعمران. بالنسبة للنص كيلو دايرين ليه 150، الكيلو دايرين ليه 300 درهم. بالنسبة عاوتاني كاين كذلك العسل ديال الشوك حتى هو، عسل الزعتر. بالنسبة لعسل الشوك راه كيخدم على الكبد، الزعتر الناس اللي باغيين ينقصوا الوزن. كاين كذلك السدر، عسل السدر هذا هو باش كيخدموا الخلطة الملكيه، لان حتى هو كيخدم على الكبد، فكي عملية الامتصاص كتكون اسرع. كاين كذلك الزعتره، هي اغلى عسل، كاين الكيلو داير 350، هذا نص كيلو 200 درهم. هي راه مضاد حيوي، الجهاز البولي والجهاز التنفسي، وضد الاوجاع والالام والزكام. كاين كذلك الاملو اللي هو املو معروف. بالنسبة لهاد الاملو، هادو كاين الخلطات جداد اللي ندير املو، هذا ب noisette، هذا بنوار الشمس، وكاين كذلك بالشوكولا، وكاين بال acajou ها هو، وكاين بزريعه القرعه. هذه غندير لكم فيديو عليها لان الفوائد زريعه القرعة راه غنية بزاف واحد الدرجة ما كتصوروش. انا صراحة تفاجات، لان الناس اللي باغيين يغلاضوا بعدا هذه فيها les calories بزاف، الناس اللي عندهم فقر الدم. تخيلوا الفوائد اللي كاينه في هذه اكثر من الفوائد اللي كاينه في الكبده ديال العجل. المهم واحد المفاجاه انتظروها ان شاء الله عما قريب، غنصور لكم فيديو تفصيلي. كاين كذلك املو هذا باللوز واركان والعسل، وهذا البلدي ديالنا طبيعي. وكاين هذا light بالنسبة للناس diabétiques، ما فيهش العسل، فيه فقط هي اللوز واركان. المهم بالنسبة عاوتاني كاين عندهم هادشي ديال الاعشاب ديال السكسو خماسي، هذا بتجربه واعر واعر بزاف. هذا راه فيه القمح الطري، فيه الشاعر، فيه الحمص، فيه الذرة، وفيه القمح اللين. وكاين هذا الشعير تا هو بلدي، يعني يصلح الحلوة الناس اللي عندهم مشاكل الجهاز الهضمي. هذا راه كيصلح الخبز والحلوه، انا كنخدم به واعر. كاينه كذلك إلال بالبوله وإلال بالدقيق، كاينه القمح كامل محمر بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا به سلو. الذرة كذلك حتى هي كتصلح الخبز والحلوه، دايرة منيله مطحونه 4 طحنات. كاين عاوتاني الزميطه اللي هي معروفه، هاد الشعير محمر راه كيتكال هكاك، راه طايب ناض يعني déjà تستعملوه. كاينين des packs عاوتاني، عندهم les packs. كاين هذا فيه الدغموس، اعشاب وعسل الشوك، داير 130 درهم، راه كطيح الرابعة ناقصه. كاين كذلك ال pack ديال املو. المهم هذا بالنسبة للعسل. بالنسبة للصافون، ها هما كاين جميع انواع les savons. كاين ديال الحليب الاتان اولا الحليب الحمار راك عزلكم الله، راها مبيضه وملينه للوجه. كاين كذلك ديال الطاقه، كاين ديال الاركان، كاين ديال الزعتره. انا كنستعمل هذه غزاله غزاله واعرة صراحه. انا عندي مشكل حساسية ديال les savons، une fois نغسل وجهي بالصابون كيجيني الرواح، ولكن مع هاد الصابونه صراحة واعرة واعرة بزاف. هذه فيها البروبوليس وفيها العسل وفيها الزعتره، ما دارتليش الحساسية. الناس اللي هما بحالي راه هذه تصلح لهم بزاف. انا جربتها هي وجربت النيله. النيله شوية نشفت ليا وجهي، ما وفقتنيش. النيله surtout الناس اللي عندهم مشكل ديال كتكون عندهم بشره دهنية تخدم لهم النيله. انا عندي les mixtes، فنشفت ليا شوية وجهي. كاين الزعفران، كاين ديال التين الشوكي او la figue de barbarie، كاين الحبة السوداء، وكاين كذلك الكبريت. الناس اللي عندهم مشاكل في الجلد، سواء الحبوب، سواء الكزيما، سواء صدفيه او حتى الحزاز، راه يصلح لهم. وهادو déjà راه شاركت معكم، هذا هو اللي كنستعمل المنتوجات ديالهم، ديال الزهرة ديال البرتقال مقطره وديال الماور، راه طبيين، راه يمكن لكم تستعملوا هذا حتى العين، هذا راه طبي عندهم. ها هما زيوت الاساس، جميع انواع زيوت الاساس. كاين ديال الازيل، راه معروف ديال الازيل او ال romarin، هذا بالنسبة للناس اللي عندهم تساقط الشعر راه واعر بزاف. كاين عاوتاني اللويزه، كاين l'armoise الشيح راه معقم، كاين الاوكاليبتوس ها هو هذا. انا هذا راه كنشربو، هذا كندير 3 gouttes كاس ديال الحليب دافي قبل ما نعس، كنشربو وكندهن به صدري. تخيلوا كيخرج les crachats، مشاكل الجهاز التنفسي كامله، تعفنات صدريه الى اخره. وحتى ملي تيكونوا مناخري هكا مشدودين مع الرواح، كتعرفوا الرواح، راه كنديرو في نيفي مباشرة النيوف كيتحلوا. هذا راه الدراري الصغار والكبار كلشي يشربوا لانه طبي. هذا ماشي زيت اساس اللي هو عادي، هذا ماشي معطر، هذا زيت اساس طبي. ها هي كاتبينها كلشي هنا عندهم. المهم راه بزاف جميع انواع زيوت الاساس اللي تبغيوها كاينه. كاين المقشرات هما les masques، كاين النيله، خلاص المخللات راهم زوينين، ما فيهمش الصودا، ما فيهمش مواد حافظه. كاينه الثومه، ها هي هذه الثومه بالزيت البلدية والسانوج، راه يمكن لكم ديروها في الخبز هكا tartiner هكا في pain de mie، اولا مثلا ديروها دخلوها الفران مع شوية الزيت وعلى شوية الاعشاب مثلا وتاكلوها، او ديروها مع مطيشه الى اخره. كاين هذا، كاين الفلفله حارة خضراء حمراء، عندهم زيتون هذا كنستعملو واعر واعر واعر، هذا بالزيت البلدية والاعشاب، ما فيهش الصودا وكيبقى هكذا ما كيخسر حتى شي حاجه. انا دابا كنديرو في الثلاجه. وهذه الحارة واعرة حتى هذه بزاف. المهم الاعشاب هنا كما شفتوا. المهم ندوزو لل cosmétique، وقبل ما ندوزو لل cosmétique عندهم الزيت البلدية واعرة. انا هذه هي مناش كناخذ دائما، كناخذها من هنايا. اولا ما فيهاش، ما مخلطه ما شي حاجه، وطبيعيه جدا، ما فيهاش شي حاجة زائدة او مثلا مخلطه بالزيت او دايرين فيها الفنيده، لا، هذه زيت vierge. هذه ديال المنطقة ديال زاوية الشيخ ديال بني ملال. وهي ديال ال cosmétique راه كاينه déjà، راه شاركت معكم بعض المنتوجات بحال les shampoings انا كنستعملو، كاينين les masques، كاينين les bains douche، كاينين les crèmes. هذه فنه بزاف، هذه الريحة ديالها كتحمق، هذه ديال غاردينيا. ها هو سيروم هاد الوجه، هاد الشعر، كلشي كاين. ها هي ال figue de barbarie، الزيت الهنديه، ها هي كاين عاوتاني زيت الارغان ال cosmétique، الزيوت كاملة كاينه. ها هي هذه كاملة الزيوت كاينه اللي بغيتيوها، ديال تساقط الشعر، ديال المساج، ديال الاسترخاء. هادو زعما واحد الريحة واعرة فيهم، كتعجبني انا هذه ديال الغاردينيا، هي هذه كتحمقني بزاف. عندهم ديال العود، ديال خلاص الاوكاليبتوس، ديال العنبر والنيله. النيله عندهم زوينه، انا جربتها، ما كتلصقش في اليد، يعني ما كتخليلكش اللون مطلوق، ما فيهاش صباغه، يعني طبيعية 100%. والخل غندير معكم حتى فيديو، كنظنش انا درتو في اليوتيوب، درتو في الفيسبوك. هذا خل ديال حب الملوك، عنده فوائد طبية كبيره، ها هي كلشي مكتوب هنايا، النقرس الى اخره، تين الشوكي، وكاين ديال الرمان، وديال هادو ديال اللي باغيين يكبروا المناطق الانثويه، ها هو. وكاين ديال التنحيف، وكاين ديال يعني ديال التفتيح، وكاين حتى ديال اللي كينفخوا الخدود. المهم راه كلشي كاين. طبعا اي تساؤل خليوه ليا les commentaires، واكيد غنجاوبكم. كاين حتى هذا ال pack داير ب 600 درهم، هذا فيه 900 غرام عسل الاعشاب، كيلو ديال عسل الليمون، نص كيلو عسل الخروب، نص كيلو عسل الدغموس، و700 غرام ديال الاملو باللوز واركان العسل، وغرام ديال الزعفران. هذا داير ليه 600 درهم. المهم نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. طبعا انا هذا غير بخلاصه، يعني ما عطيتكمش تفصيل بزاف. المهم نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم طبعا، واي تساؤل مرحبا. نخلي لكم رقم الهاتف ديالهم ديال التعاونيه، باش اللي ما عرفش النعت راه يعطيكم النعت، اللي بغى les commandes، اللي بغى بالجملة كذلك راهم كيخدموا حتى بالجمله. خلوا لي التعاليق، وشكرا جزيلا والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش les partages، les partages، les partages.